بعد أن أحرقت القلوب في الطف، لم يبقى شيئا ليحرق سوى الخيام، فما كان من زينب إلا أن تنادي مهددة بعودة القادم البعيد: لا تحرق خيم، حامل خيم موجود، ما يقبل بحرق خيام عايلته، لازم يرجع ومو شرط جايب ماي، يرجع لي وعرفه وما يعوف اخته، اذا رد للخيم يصعد وفر بالنار. كان مشهد نزول السحب عايدته وقع، لا كذبت عباس عودي يطيح، جا زود بروح منين جايبته، اكو لازم سبب اخره بس مو موت، هذه يا بروح وعدل شايفته، انا متعاهده ومتحالفه انا وياه، متفقين اموت وما مفارقته، يمكن سامع بنحر الرضيع انصاب، نبله وروحه يرجع ما مطاوعته، يمكن صوته جاي وادعني، لكن لا انا تيه ابو فاضل كون سامعته، ودعت العمر ما ودعت عباس، غير الكون يهتز لو موادعته. بس شلون إذا بي نفس ما معقول، ريحة حرق خيمة هناك واصلته، دخان الخيم لو واصل العباس لهنا كان وصلت نار عاطفته. من يقل لي عديل وطي عيون اثنين حتى تهدم بروح العزن ناصبته، من الشايف قمر تارس عيون الليل، خلي يقول له زينب ترى مناطرته، وانا راح انتظر عالتل واحط شموع وافرج ذكرياتي وعمر عايشته، واسولف للجرح قد كان يا ما كان، فارس للشدايد شنت ذاخرته، اذا مر على الورد يمشي الفراش وياه، يبقى الورد قوة القاع لازمته، على قد ما رمز حرية تشعر بيه، عالرقبه البلابل وشم راسمته، فارس صورته بكل امنيات الخيل، كل الخيل تحلم كون شايلته، خفف بالوطأ حد اختلط بالريح، بحيث القاع تحلف ما ملامسته، انا يا جرحي هذا تسولفت لك بيه، لو موجود يمي ما تصير انت، على كل حال صارت وانت هسه وياي، وافتر الزمان الما محسبته. جاوبني، اكو ببالي سؤال يدور، سألتني دمعتي وما مجاوبته، من يمشي الجسد مو تمشي روحه وياه، شو عباس راح بدون قافلته، معقولة قدر يحمل فراق الروح، هذا البيت رافض بكبر منزلته، من قد ما ترف يجرح احساس المائي، اسألوا لي الشريعة خاف جارحته، وذا تلقونه شوفوه عد راي يعود، لو رد السكينة الامل قاطعته، هاكم دمعتي وقلوا له زينب هاي البيرغ الهمام نزلته، قلوا له بعد ما للعيال اثار، بس رماد يلقى الخيم تاركته، خلص ظل خيمتي وغطاني ظل دخان، اجا وحده فازع ما محشمته، انا لو روحي تفزع همق الهرجوج، المو عباس يقعد ما مكلفته، ولهذا السبب قلوا له بالعباس زينب حلفتنا تقول عاذرته. صلوا على محمد وآل محمد 3 مرات بأعلى أصواتكم.